الفيلم بيعبر عن كيف 4 أشخاص بيتعاملوا مع بيروت. هول العالم عايشين يعني كلياتهم عايشين بين حرب وحرب تاني. كل قصة شكل. أول قصة هي القصة الأساسية، قصة رفيع علي أحمد، الدور بيكون بيلعب دور واحد اسمه معلم يوسف. قصة إنسان قرر يجي يعيش بمحل مهدم اللي هو بيجسد شوي بيروت، اللي هو محل مهدم كتير بشع، بس أنا عم بطريقة تصويري بالقصص بجرب طلب أجمل جمالية فيه، مثل ما أنا بحب هالمدينة يعني، مع كل ديفواتها ومشاكلها بحبها وما بقدر إلا ما أعبر عنها. وثلاث قصص الباقيين هو قصص صاروا بهذا المحل المبنى المهجر والمهدم، بس الفرق انه هودي راحوا كفوا حياتهم بالمدينة بس ما مشي حالهم. فهيدي فكرة الفيلم. يعني الفيلم ما في كتير حكي، يعني في 12 دقيقة almost ربع ساعة حكي كله على بعضه. في احساس كتير عم بجرب يشتغل قد ما فيه لجوا، يعني تحس بامبلوزيون. يعني الواحد لما بده يبج مرات مش ضروري يبج يعني ما بدي فرجي البج البرانية، يعني الحرب الفيجوال، حرب جوا اكتر. كل البرسوناج ما بيجتمعوا ابدا مع بعض، يعني الاربع قصص كل وحده شكل. الفرق انه رفيق اللي عايش هون بيجمع ميموار، بيجمع صور، كل اوضته معلقه من صور. من بين الصور اللي بيلاقيهم ناس كبتهم وقت الحرب بقوا، ناس هاجروا تركوا صورهم، كلهم بيلاقي بيجمع صور. بين الصور ان هن 3 صور اللي القصص اللي حنلحقهم، وهذا اللي بيربطهم. يعني هو المحل اللي بيربطهم.